السلام البنات، كي راكم دايرين؟ ان شاء الله كي راكم بخير يا رب. كي راكم دايرين مع هذا رمضان؟ اليوم البنات ان شاء الله راح ندير معكم شوربة تاع لسان الطير او لسان العصفور. نجيبو قدرة او كيكوطة واش حبيتو ديرو، نديرو فيها الزيت، نزيدو الدجاج او اللحم اللي عندكم، انا درت الزوائد تاع الدجاج، ونزيدو حبة بصل متوسطة، احنا ملي كمية قليلة نديرها متوسطة، نتوما الا كنتو قاويين ديروا حبة كبيرة، ضاعفوا المقادير يعني. نجيبو حبة بطاطا ثاني متوسطة، ما هي صغيرة ما هي كبيرة، الحبة تاع الزرودية كبيرة شوية. نزيد معاهم حبة كورجات ثاني صغيرة ما تكونش كبيرة، تطلق لكم كوعية تطلق لكم الكورجات كوعية في المرقة تاعكم. نزيدو حبة طماطم او نصف، انا اللي كانت عندي الحبة كبيرة درت نصف. نربو الحبة تاع الطماطم تاعنا. نخلطو مليح البنات، نقلو مليح. نزيدو معاهم مغرف تاع طماطيش، طماطيش تاع الباطا تاع القوط يعني. نزيدو كمشة تاع حمص، انا الحمص كنت مطيباتو من قبل، ديراتو في المجمد، راني جبت كمشة درت منها. تبقاو تحركوا في القدرة تاعكم البنات باه ما تتحرقلكمش، والنار كي تكونوا تقلوا ما تزيدولهاش، ديروها ناقصة باه البصل ثاني ما يتحرقلكمش. نزيدو الملح، les épices نديرو فلفل اسود، نزيدو راس الحانوت، ونضيفو الكركم. نتوما الا حبيتو تزيدو اضافات اخرى زيدو البنات، انا هذا واش درت. ما نحبش الشوربه تاعي يتبدل ال goût تاعها، ما نديرلها لا زنجبيل لا حتى حاجه. هذوما دايما هذو les épices اللي نخدم بيهم في اي طبق عندي. هذا واش ندير. نخلو القدرة تاعنا تتقلى مليح، الخضرة تاعنا تتقلى قد ما تتقلى لكم مليح قد ما الماكلة تاعكم تجيكم بنينة. بعد ما تتقلى لنا مليح البنات نديرو قزبر ومعدنوس، اللي عندها الكرافس دير الكرافس، وما تحركوش البنات باه ما تتفتح لكمش الربطة تاعكم، خلوها بجيه. ونضيفو الماء، الماء من الأحسن يكون دافي أو سخون، ما ديروهش بارد. عمرو كيكوطة تاعكم بالماء البنات باه ما تنشفلكمش، ما تبقاوش تزيدو في الماء وتجيكم الماكلة تاعكم سامطة. الماء ديروه في الأول ما تزيدوش، يعني فرغوا مرة واحدة ما تزيدوش، تجيكم الماكلة تاعها، تجيكم المرقة تاعكم في العبر، تغلي يعني المرقة تاعنا. نبلعو على الكيكوطة ونخلوها طيب. بعد ما طيب كما شفتوا راني فتحت عليها، شوفوا البنات المرقة كيفاه عاقدة وهايلة، يعني راها تشهي. نجيبو hachoir ولا اللي عندها mixeur تخدم بال mixeur، نحو الخضرة اللي عندنا ونطحنوها. من ذاك الواحد يبغي يبدل البنات. حنايا في شلف يديروا الحريرة تاع المرمز، من ذاك نبغو نبدلو، لأن في شلف ما يديروا لا فريك لا شوربة لا حتى حية، يديروا الشهر تاع رمضان كامل تلقاهم دايرين حريرة تاع المرمز. وانا نبغي نبدل، نبغي ندير شغل كي تشدو في حاجة وحدة شغل تتمل، نبغو نبدلو، ندير من داك شوربة تع فارميسال، شوربة لسان الطير، كل مرة واش ندير. بعد ما طحنت الخضرا تاعي نديرها نرجعها في ذيك المرقه باه تجينا المرقه عاقده البنات. كي ما تطحنوهاش راح تبقى لكم المرقه تاعكم تجغلي و الما يغلي، هكذا راح تجيكم مرقه الله الله. بعد ما طحنت الخضرا ودرتها في المرقه تاعنا غير تغلى الغليه اللولا البنات نديرو الشربه تاعنا تاع لسان الطير. لأن انايا الكميه لعندي درت فنجان صغير، نتوما اذا كنتو قاويين أفراد الأسرة قاويين ديرو كاس. ربع ساعة البنات تلقاوها وجدت، تلقاوها طابت. هاذيك لهنا راها طابت البنات، المرقة خاثرة. هاني قدمتها لكم في صحن، هاني في صحن التقديم البنات. شهيتكم في الجنة إن شاء الله. اللي راهم جدد معايا البنات يديروا لي متابعة باه يبقاو يشوفوا وصفاتي، ما تنساوش ديروا لي جام، ونقول لكم مع السلامة البنات.